هناك حجم الحريق كبير نوعا ما وصعوبة التضاريس، مما تطلب دعم الرتل المتحرك. الحماية المدنية ولاية سكيكدة سخرت جميع الوسائل المادية والبشريه بما فيها جميع الوسائل الرتل المتنقل. تدخلت جميع العناصر لاخماد هذا الحريق. الحريق راه متحكم فيه. العملية كما راكم تشوفوا راهي مازالت متواصلة.